السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم نقدم لكم هاد السيكار بحشوه زوينة وسهلة وبسيطة تنفعكم ان شاء الله في شهر رمضان، ونخليكم مع فرجه ممتعة. هانتوما الحشوه كيفاش كتجي، شي رائعة، وحتى الورقة كتجي مقرمشه. سمعوا، نتمنى تجربوها تعجبكم. بالنسبة للمقادير ديال الحشوه، عندي واحد القرعة خضراء مبشوره، نص فلفله خضراء مقطعه رقيق، واحد ربطه المعدنوس صغيرة مقطعه، صلصه الطماطم، هنا الهريسه الحارة، واحد البصله خضراء مقطعه، عندي جزرة مبشوره، زيتون مقطع، عندي شامبينيون ديال العلبة مقطع، عندي جوج فصوص ثوم كبار محكوكين، وعندي نصف حامضه غير القشرة ديالها مقطعه رقيق، عندي هنا الشعرية واحد البواطه اللي درت فيها الماء طيب وقطعتها، عندي هنا كيلو تقريبا ديال القمرون اللي متقشرش شحال بقى فيه، عندي الابزار، الكمون، الملحة، الجنجبيل او سكينجبير. بالنسبة للبابريكا نسيت ما حطيتهاش لكم. بالنسبة les sauces، عندي صلصه الصوجه، صلصه السمك، والزيت، زيت الزيتون، غنزيد معاه زيت المائدة حتى هما. هنا درت زيت المائدة وزيت الزيتون، غنزيد عليه البصله هي الثومه، خليهم حتى يسخنوا مزيان. ونخليهم يتشحروا شوية، ينزلوا شوية. هنا كتنزلنا البصله والثومه، كنزيدو الجزر والقرعه، وكنزيدو كلشي بحال هكا، كلشي كنزيدو الا غدا كنخليهم الاخر. نديرو العطريه، الملحة بحال هكا، عندك تكثرو بزاف الملحة، البابريكا تصبح كبيرة هي، الابزار والفلفل الاسود، الزنجبيل، وشوية الكمون درت دابا شوية، ندير معلقه صلصه الطماطم ومعلقة كبيرة ديال الهريسه، انا كنبغيها حارة كندير كثير بزاف. الصوجه حتى هي صلصه تقريبا جوج معالق كبار، وصلصه السمك حتى هي. لأن لحد الآن هاد الحشوة تقدر توظفوها سواء الدجاج أو السمك أو اللحمة أو الكفتة اللي بغيتو. أنا غندير اليوم غندير القمرون، القمرون ها هو. دابا غنضيف المعدنوس وغادي نضيف الشعرية الصينية. دابا هنا الحشويه بردات غنخدم بها. هنا عندي واحد الخليط ديال زيت المائدة والهريسه والصوجه، كندهن بها الورقة كلها بحال هكذا، ونبدا نعمر بالحشوه ديالي اللي بغيت، بسطيلات، السيجار، قنانط، اي حاجة، اي حاجة، بريوات، اي حاجة. الورقة بحال هكا دهناها باش كتبنن لينا هاد الصلصه اللي كندهن بها الورقة، كتبنن لينا الورقة باش كتبقاش. انا غندير كمية وافرة، ما نديرش شوية، بغيتهم والله انا بحال هكا كيف ما غتشوفوها، شفتوا؟ بغيتهم شرقه، وحاولوا ما تزيروهمش باش ما يطرطقوش ليكم. جيبوا هادي هكا وهادي هكا، وكنحاولوا نزيرو بدينا بحال هكا، وحنا ماشي نزيروها باش كنشدو باش ما يهربش لينا هكا. انا ما غندير لا بيض لا والو، غنحط هاد الساروت غيكون لتحت، غادي تشد بوحدو هكذا. ملي كنساليو من التعمار ديال الحشو فهاد السيجار، كندهنوهم شوية بالزيت المخلطه وكندخلوهم الفرن حتى يطيبوا. ما ديروش عافية مجهده، خليهم يطيبوا على عافية شوية مهيله باش يطيبوا مزيان ويجوكم مقرمشين. ها les cigares ديالي هما طابو، شفتوا كيفاش جاو. دابا غادي ندوزو ندرسوهم في ال plat ديال التقديم ونتلاقى بكم. المهم انا هنا فرشت لهم غير الخس وحطيتهم، ما درت لهم حتى شي اضافات، خليتهم عاديين. نتمنى يعجبوكم وجربوهم ان شاء الله، راه كيجيو لذاذ.